سلام سلام يا حوات كمي يعلكم كمي كأنهم زي أخانا زوم دكناسي قانقا إنجليش يخلو يوم صبغم دزاربو نايمات سي حاجة زد اليوم بر ناي إنجليش دحان يوم سلا دزاربو نبل مالتيو أبتحج قرب صبغون ديو تو قانقا يزاربو سلا زخونو حد حالي زيجن مزراب قانقان مخالن فالالي أبتمرتب فلاي أبنا إنجليش أبزفتون له ساعات ناي زربا خلوتهم وين مسمع خلوتهم ديكونس ناي حسابهم ناي مقلاص خلوتهمن ዝተوهبهم حبريته حتى صحيفو دمصه انبيبهم كردو يخلو دو ولا نتي ان شاء الله حدا تحابي دمص ملختي كومو خد ناي مردعهم كميو اذا عينوتو تحطات مالتي حجيبو راح تزاريبو قلعه صبو صرح مالته يكون ولا بزخون الصراح عبيت صراح حدا حدا يكسرحو تخوينهم قالوا نتنتو قانقاسي مزرابن مسمع عند راح يكونس اتقاقم اخول ولوم حجي مبزحت غزي اتقاقما ناي قالات كابينا نفلطو مصحفت خاب منباب حجتهم دصحفو دولو ملختهم كم يغيروا محلفو كنا نبب كلنا ينخاو ان مهار ماوت ملختنا هم يغيرنا هم نحلف حجي قال خابتي ابنا انجلش فتنا اب جي سي اس حطوت وتم قلعت كل جزء نمكم زحتوت ولا كلاس ولا ناشتغلوا جن قالتي أفتي جي سي إس زبهال زفتنوا ناتهم كرياتيف رايتين مالتي كرياتيف رايتين حجي كم زي نعدنا زخون زانتا على بالكات صحفه اللي بولد قال مالتي حجز كم ولا بتقرناها ما تصحي في دخل لنا ليك لا لنا مش أب إنجليش كهم مالتي حجي ولا زما عبد إنجليز تويل دوم دعابي قلعت سلتو أنقاد خالوه ناتهم ناي كرياتيف رايتين عمل له مالتي كون زين بقولع مسحفت زين بقولع ناتو كرياتيف رايتين دروتي زخوماتي أجلال حساباتهم بزو حسابات سلزي ينببو حسابهم كقولتي يشجروا قبل عليو قالات تمرارصة تناي فوكابلر ناتهم أزيد دخومي أبز عاد سويل دوم زعبي قلت بزحات الله ناتهم فوكابلر جن دخومي سبد أيام كزارو دخولهم بر أمرارصة قالاتهم قرب دخم دبلا إذا حجابتي إنجليش بتعميد هاسيوم حسوت هيكونن نايب حكيو عسراي كفل عسرة حارق كفل اللو تناتهم إنجليش أعمم جن grade 1 حجب زعد جي سي إسي كاب 1 كساب 9 مشتنت بي 1 to 9 9 زولته 1 كأز دخمه أربعتها أنت حاليفون أي تاريفني لا مسمر مالتي حجب زعد تويل دم دعبي يقولوا تالو أتناتهم إنجليش أتجي سي إس حلو grade 1 و grade 2 دلو I know sometimes كم يجرو خون تويل تخيري هاجن تزاري بموت وأنقان سمي عمون كيلو مو مالته يكون نحردين ببو خينهم نحردين صحف خينهم اتي من باب المصحفن زمص حتوتات او يشغوريهم سلازي ازي نتو كل ولادي ولا تولادو انقا سلديك الحد حد غزي دقنا يزاربو يمتو انقا إلنا دخال ود مسلنا زي انا امالتيو دقنا تزاريبو متو انقا مالت كيلو مالتا يكونن ابزنا جي سي اس ون كلهم حالفيو مالتا يكونن كمي يجرنا نحجزهم زبل كاني حدا خبتي كل سب كوبرز خل مصحفتي من باب اب غزا مصحفكم بقولهم ناي متى مصحف ناي زخون ابكر ميوم صنحهم صراح حسابات كومبوبو انت خيلهم ندحل بزح حسابات انبيبهم نسومون حسابهم ناي مغلاص بوغيرهم يم زمعبلو قالات ون قالو اب مصحف راح نتقوملهم قالات حدا غزي لو قلعت ازي انبوبو مستبحال قال قالات سي بزح كوصو يورتعم سلمتاي معلتاو زي تقوملو مالتي اتز اب غزاز تقوملو قالات دحال ازي يريتات نخلاتنا حبشه اب غزا نحرتهم ولدي تግርኛና አምሓርኛ ንዛረብ ኮይና توم قلعت تمرتهم هارور مع دوعلو عبيت قالات مصيوم براكتيس يغبرون ما يتقومون نيم ادنا بون دحدين سمعوا خينا بفلايسي كم تناتنا قليل انجلش يمتقوم نتولاد خردو ايلو ماوتي بو متن حجي تبيت تمرت دمهار ودلو براكتيس كي غبرو كي تقوملو يوطو حنت ساعات كلاس تمهار واستطرح اب غزان دحرا بونا دين انجلش زمان طرح كوينهم تግርኛ ላይ ዛረቡ ግን ተቆልዓት ተገዲዱ ኩሉ ተመሃሮ ይጥቆመሉ ማለት ስለዚህ ولدي أب جزا خالق أنقاص للزاربون نثم قلعت يدروتهم سلازلو بستخال متن مصحفتي كاب زخون بوتا كاب لايبراري كاب بيت مرتديو كاب دكان دي كبر مصحفتي تجزؤون خمزيلكم كبر مصحفتي عيدلني حصر الله كمان بزحات شاريتي لخوكن نايب على أكسفام زبهلا ناي مصحفتي الشدة بحصر بحدا 1 باوند مالتيو سو مصحفتي كل عينت مصحفتي خم بصبغي ناتشورال شعور يحجزوا مابتناتهم vocabulary مالتيو Thank you so much, Bro Maalti.